دابا ان شاء الله غادي نبداو l'onduleur autonome à modulation de largeur d'impulsion MLI. D'accord. يعني modulation de largeur d'impulsion اولا كنسموه PWM بالونغلي PWM بالفرنسي MLI. يعني l'onduleur autonome à modulation de largeur d'impulsion. les modulations MLI يعني شنو هو الدور ديالو شنو كيدير générer des tensions est relativement élevées. Il est très utilisé dans les nouveaux variateurs de vitesse. يعني كنستعملوه بزاف les variateurs de vitesse. Donc, علاش كنستعملوه parce qu'il donne une bonne précision et il a une fréquence de découpage supérieure à 10 kHz. يعني كنخدموا به علاش لانه عنده واحد البريسيزيون اللي هي كبيره في الفريكونس. داكوغ. وكيعطينا واحد ديكوباج ديال يقدر يكون كبر من 10 كيلو هرتز يعني واحد الفريكونس اللي هو كبير يعني كبير بعدا مزيان. اي اون utilise سو تيب دي فارياتور يعني كنستعملوا هاد لي تيب ديال لي فارياتور اللي كيخدموا بهاد لي ام ال اي اللي كنكومونديو بهاد لي ام ال اي. دابا نشوفوا شنو هو الدور ديال هاد لي ام ال اي. اي اون utilise سو تيب دو فارياتور pour les moteurs de puissance compris entre 500 واط et 500 كيلو واط. داكوغ. كنستعملوا هاد الفارياتور اللي كيخدم لينا بهاد الكوموند اللي هو كيتسمى لونديلاسيون ام ال اولا لونديلور ام ال اي. كنستعملوه بالنسبه لي موتور باش نفاريو لا فيتاس بالنسبه لي موتور ديال 500 واط et 500 كيلو واط. داكوغ. On utilise aussi des transistors IGBT pour la fréquence supérieure à 20 kHz. يعني حنا باش نستعملوا هذا التيب ديال لونديلور اللي هو ام ال اي اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نستعملو يعني مع يعني حنا علاش كنستعملوا هاد الام ال اي لونديلور ام ال اي يعني ضروري خصنا باش نستعملوا الام ال اي ضروري خصنا نستعملوا هاد الاي جي بي تي. علاش؟ لان هاد الاي جي بي تي كيخدم يعني بلي فريكونس اللي هما يقدر يكونوا كبر من 20 يعني 20 كيلو هرتز. داكوغ. طونسيون ام ال اي تيكون عندنا بحال هذا الشكل هذا يعني لارجور كنقولوا لارجور يعني اون يعني اولا اون موديلاسيون دو لارجور دامبيسيون. يعني عندنا هاد لي لارجور هادو يعني مره تيكونوا كبار مره تيكونوا صغار. حنا اش كنغيروا هاد لي لارجور دو طونسيون اولا لارجور دامبيسيون. يعني هاد لامبيسيون مثلا عندنا صغيره هنا هاد لامبيسيون كبيره شويه هاد لامبيسيون كبيره هاد لامبيسيون ثاني صغيره شويه هاد لامبيسيون صغيره هاد لامبيسيون نيجاتيف صغيره شويه. يعني هاد كنغيروا حنا هاد لي زامبيسيون فالارجور ديال هاد لامبيسيون. الارجور هو هاد الطول هذا هاد الطول ديال لي زامبيسيون اللي عندنا هنا. داكوغ. يعني غنشوفوا شنو هو الدور ديال هاد لونديلور اللي هو قلنا اوتونوم يعني الارجور دامبيسيون ميلي. يعني مثلا عندنا هنايا عندنا هاد لامبيسيون الصغيره هاد الارجور ديالها اللي هو صغير كيكون واحد لا فالور موين بحال هكا ياك. هادي كيكون عندها لا فالور موين كبير شويه. هاد لارجور هذا ديال هاد لامبيسيون كيكون واحد لا فالور اللي هو موين كبير شويه. يعني فاش كنصيلو بين هاد لي فالور موين هنايا اللي عندنا هنايا كيعطينا واحد طونسيون اللي هو التيرناتيف. داكوغ. يعني ici il y a modulation par signal modulant sinusoïdal. يعني نقدروا نديروا واحد الموديلاسيون par un signal modulant sinusoïdal pour obtenir la tension de commande دي ترانزستور. يعني علاش كنستعملوا هاد لارجور اولا كنسموه موديلاسيون دو لارجور دامبيسيون اللي هو ام ال اي اولا بي دبليو في ام. كنستعملوه فقط بور كوموندي لي transistors UGBT. D'accord. On compare un signal triangulaire. يعني شنو هو ملي غنجيبو حنا هذا السينيال اللي هو داير بحال هذا الشكل هذا. يعني هذا السينيال هذا ملي غنجيبوه يعني هذا الشكل هذا لي زامبليسيون اللي هما دو لارجور يعني الموديلاسيون ديال لارجور دامبليسيون اللي هو كنقول هذا لارجور اللي هو متغير في واحد البيريود تي. يعني ملي غنجيبو حنا هذا السينيال هذا اش كنديرو؟ اون كومبار ان سينيال تريونغولير. يعني كنستعملوا واحد الكومباراتور. اون كومبار ان سينيال تريونغولير ابلي بورتوز. يعني هذا السينيال تريونغولير كنسموه تريونغولير اللي هو التوتر مثلثي كنسموه بورتوز ياك. كنكومباريو مع السينيال اللي هو سينوسويدال موديلون سينوسويدال. هذا السينيال الاخر غنسموه موديلون كيسمى سينوسويدال. يعني اش كنديرو حنا كنديرو واحد الكومباريزون بين واحد طونسيون اللي هو تريونغولير مع واحد طونسيون اللي هو سينوسويدال دو فريكونس بوكو بلي فيبل. داكوغ. يعني هذاك السينيال ديال طونسيون تريونغولير الفريكونس ديالو غيكون كبر من هذاك السينيال اللي غنقارنوه معاه اللي هو سينوسويدال عنده واحد الفريكونس اللي هو بلي فيبل. غيكون كبر من هذاك السينيال التريونغولير الفريكونس ديالو غيكون كبر من الفريكونس ديال السينيال اللي هو
sinusoïdale. La tension au borne de la charge est fragment en plusieurs impulsions. يعني في la charge غيعطينا بزاف ديال لي زامبulsions de tension. غيعطينا لي زامبulsions positives et les impulsions négatives بحال هذا الشكل هذا. Les impulsions positives et les impulsions négatives. D'accord? Cette fragmentation permet de savamment calculer et éliminer les harmoniques générant l'allure de la tension MLI. يعني بهذه الطريقة نقدروا نقصوا دوك les harmoniques, d'accord, des tensions. Permet de se rendre compte du principe de cette commande, d'accord. يعني هادشي اللي قلنا دابا هو اللي غنشوفو دابا هنايا. عندنا واحد الكومباراتور، كتعرفوا الكومباراتور يعني قريتو العام اللي فات في الاناليز سيركوي السيمي كونديكتور اللي هو كنستعملو لومبليفيكاتور. لومبليفيكاتور في الريجيم نون لينيير، يعني ما كنديرو لا كونتر رياكسيون لا والو، يعني كنستعملو واحد لومبليفيكاتور في الريجيم لينيير. هاد لومبليفيكا في الريجيم نون لينيير، هاد لومبليفيكاتور فاش كيخدم عندنا في الريجيم نون لينيير اش كيعطينا بلوس في ساتوراسيون او لا موان في ساتوراسيون فقط. يعني حنا الريجيم نون لينيير يعني على حسب لاليمونطاسيون بليس في سي سي لاليمونطاسيون ولا التغذيه اللي عطينا هذا الترانزستور هذا لومبليفيكاتور هذا. يعني هذا التغذيه اللي عطينا هذا لومبليفيكاتور بليس في سي سي وموان في سي سي، يعني في السورتي غيعطيك بليس في ساتوراسيون اللي هي بليس في سي سي او لا موان في ساتوراسيون اللي هي موان في سي سي. داكوغ. يعني اش كيديروا كيكومباري هاد الكومباراتور اش كيدير كيكومباري بين واحد الطونسيون اللي هو في المدخل بليس مع الطونسيون اللي في المدخل موان. داكوغ. يعني حنا باش نخرجوا هاد الطونسيون اللي هو موديلون ام ال اي او لا موديلاسيون دو لارجور دامبيسيون ام ال اي في لا سورتي. اش خصنا نديرو خصنا نكومباريو بين واحد الطونسيون اللي هو تريونغولير مع واحد الطونسيون اللي هو سينوسويدال التيرناتيف سينوسويدال مع الالتيرناتيف اللي هو تريونغولير. داكوغ. يعني هاد السينيال اللي هو تريونغولير الفريكونس ديالو خصو يكون بطبيعه الحال كبر من الفريكونس ديال الطونسيون اللي هو السينوسويدال. يعني عندنا واحد طونسيون سينوسويدال اللي هو هذا بالكحل عندكم هنا اللي سميناه اش سميناه طونسيون موديلون. يعني كتلاحظوا هاد الطونسيون سينوسويدال الفريكونس ديالو صغر بكثير من الفريكونس ديال الطونسيون اللي هو مثلثي الطونسيون اللي هو تريونغولير اللي سميناه بورتوز. يعني هذا الزرق سميناه بورتوز وهذا السينيال اللي بالكحل سميناه موديلونت. الدور ديال هذا الكومباراتور اش كيدير كيكومباري لنا بين طونسيون اولا لونطري بوزيتيف طونسيون ديال اللي داخل هنا في لونطري بوزيتيف مع طونسيون اللي داخل في لونطري انفيرسور اللي هو لونطري نيجاتيف. داكوغ. هنا عندنا لونطري بوزيتيف في طونسيون سوسويدال لونطري نيجاتيف في طونسيون اللي هو تريونغولير. هنا عندنا الطونسيون هذا هنا كتشوف هاد لاكورب هذا في هاد لانترفال هذا من هنا حتى لهنا. عندنا الطونسيون هذا اللي هو هنايا ديال طونسيون موديلونت اللي هي في لونطري بوزيتيف فوق من هاد طونسيون اللي هو طونسيون نيجاتيف. داكوغ. اذا طونسيون دو لونطري بوزيتيف اكبر في هاد لانترفال من الطونسيون اللي كاين عندنا في لونطري نيجاتيف. دونك اش غيعطينا يعني في هاد الحاله الا كان بلوس الطونسيون اللي في البلوس كبر من الطونسيون ديال الموان غيعطينا بلوس في سي سي اولا بلوس في سي على حسب التغذيه اللي عطينا هي. ولا كان لونطري نيجاتيف طونسيون ديال لونطري نيجاتيف كبر من طونسيون ديال لونطري بوزيتيف تيعطينا موان في سي سي. بحال هنا مثلا في هاد لانترفال عندنا طونسيون ديال لونطري بوزيتيف اللي عندنا في لونطري بوزيتيف كبر من الطونسيون اللي عندنا في لونطري نيجاتيف حيت هاد لاكورب فوق من هاد لاكورب هذا. دونك اش غيعطينا بلوس في سي سي. ها هي بلوس في سي سي. داكوغ اللي هي بلوس في دابا على حسب التغذيه اللي عطينا لامبليفيكاتور. هنا في هاد الانترفال الصغيور هنا كنلاحظوا بلي هاد الكورب الزرق كاين فوق من هاد لاكورب الكحل. اذا لونطري نيجاتيف كبر من لونطري بوزيتيف. اذا اش بغا يعطينا موان في سي سي. ها هي موان في اللي هي موان في سي سي. كذلك في هاد الانترفال من هنا حتى لهنا كاين عندنا الطونسيون اللي هو في لونطري بوزيتيف كبر من الطونسيون اللي هو في لونطري نيجاتيف. يعني غيعطينا بلوس في سي سي اولا بلوس في. ها هي داكوغ. نفس الشيء بالنسبه لهاد الانترفال هنايا غيعطينا موان في. اذا في الاخر اش كنحصلوا على هاد لاكورب هذا اللي هو على هاد الشكل هذا اللي هو كنقولوا لارجور دو لونديلور دو لارجور دو لامبيسيون. هاد لونديلور دو لارجور دو لامبيسيون او لا موديلون ا لارجور دامبيسيون في كنستعملوه في الكوموند ديال اش ديال لي ترانزستور اليو اش دي اللي عندنا في هذاك الفارياتور دو فيتاس. يعني مثلا فارياتور دو فيتاس. دونك كنستعملوا حنا هاد لي زامبيسيون. داكوغ. يعني من هنا حتى لهنا كان عندنا طونسيون بوزيتيف من هنا حتى لهنا طونسيون نيجاتيف طونسيون بوزيتيف طونسيون نيجاتيف. دونك عندنا هنايا كل امبيسيون عندها واحد لارجور ديفيرون لامبيسيون اخرى اللي تبعها. تفهمنا؟ يعني دابا حنا الا بغينا مثلا نحسبوا لا فالور موين ديال الطونسيون هذا اش كنديروا نخدموا بالعلاقه العامه اللي هي واحد على تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي لانتيغرال من 0 حتى ل تي
دي في دو تي ولا يو اس دو تي دي دو تي. داكوغ. اذا هذاك الانتيغرال اللي هو من 0 حتى 9 نقسموه على بزاف ديال لي زانتيغرال. كتشوفوا هنا من 0 حتى لهنا، من هذا الانترفال، من هذا الانترفال حتى لهذا الانترفال، من هذا الانترفال حتى لهذا، من هذا حتى لهذا. يعني في الشكل، في التمارين في الشكل كيعطيكم على الشكل هذا وتيعطيكم هاد لي زانترفال هادو. وانتم اش كديروا؟ كتفرقوا هذاك الانتيغرال على المجموعه ديال لي زانتيغرال وكتحسبوا لا فالور موين. وكذلك نفس الشيء بالنسبه لا فالور افيكاس. غير لا فالور افيكاس كنخدموا بالعلاقه العامه اللي هي لا فالور افيكاس ديال طونسيون يو اس افيكاس كيساوي غاسين واحد على تي، واحد على تي الانتيغرال من 0 حتى ل تي يو اس دو تي او كاغي دي دو تي. وعندنا هنا من هنا حتى هاد الانتيغرال تيكون عندها طونسيون بوزيتيف، من هاد الانتيغرال حتى هاد الانتيغرال طونسيون نيجاتيف. وكتقسموا هاد لي زانتيغرال، هاد الانتيغرال داك الانتيغرال جلوبال كتقسموا على بزاف ديال مجموعه ديال لي زانتيغرال وكتحسبوا. داكوغ.